Salam alaikum. Suite à des vidéos dans les réseaux sociaux, Facebook ou YouTube, sur les constructions holistiques Bina al-Fawdawi, في Clairefontaine, la plage de Clairefontaine, située في دائرة عين الترك ولاية وهران. هذا الفينومين qui date depuis من الاستقلال وارواح. Ils n'ont pas pu le régler définitivement. Je ne sais pas, l'incompétence des autorités, l'université qui complice la formation universitaire, je pense qu'elle est insuffisante dans ce domaine-là. Certainement dans les... ولا علينا فيها تورط les élus locaux فيهم le maire le sous-préfet le préfet ما تقولوليش باللي ما كانش complicité. La preuve راه الناس راهي تبني des hôtels عند شط البحر. Donc il y a pas de respect تاع l'urbanisme ou il y a pas de respect تاع le domaine maritime. Voilà هذه اللي بغيت نهضر. نوري لكم. فوالا راكم تشوفوا هنايا بلاص كليرفونتين عند الترك. الناس راهي بانيه عند البحر ديريكتومون. بناء فوضوي جو بونس ومانيش عارف. سي با نورمال. هنا تجي موجه كبيره طيح كلشي. ديجا سي لي فوس سيبتيك تاني سي توكسيك سي دونجورو. ليفاكياسيون تاع لي زيغوي ما كانش. وكي راهم يديروا هادو سي دي فوس سيبتيك. دونك سي دونجورو اصاحبي. سي اون كاتاستروف سانيتير ايكولوجيك urbanistique مانيش عارف ماريتيم سموها كيما تبغوا. هذا سان روك. هذا شوف الناس راهي بانيه راهي بانيه. هذا سي يا اون بارتي تاني هيريتاج تاع اسبانيول تاعنا تاع خيطانو اللي كانوا عندنا لي بيشور هذوك خيطانو كانوا يبنوا نابورت كومون. كانوا مام دي فرونسي دي بيي نوار يبنوا. شوف ارجي بدات غير منا. شوف قداش ولت. الله يحفظ ويستر. شوف الالجيريان وين بنا لك هاسي محمد. شوف سي دونجورو سا. شوف وين راهم لي فوس سيبتي كيفاه. نورمالمون هنا ديروها فروند مير والطريق تاع الواطه ومور الطريق ديرو دي كومبلكس توريستيك ستيل اندالوس ستيل دي فيلاج ميديتيرانيان. نورمالمون سي كوم سا. وهذه تبقى بروبر بيان سيكوريزي. سي مالورو. شوفوا عطيتكم دي زيكزومبل الجي ان بو بارتو سان روك كليرفونتين. شوف هذه ماشي تبنين صاف. شوف هذه تاني تاع اسبانيول. هذه نورمالمون قاعد يترازاو اندمنيزي ولا مش عارف ويديروا ان فروند مير اون روت كي عندها اون في سور مير والفوق يديروا دي فيلاج دي كومبلكس توريستيك ولا فيلاج ميديتيرانيان ولا واندمنيزو هادو. وهذه بلا ما نهضر راه كاين دي تكنيك. هذه جو بونسي كافالكون شوف بناو في لي كولين لي فوس سيبتيك. هذه تاني كاتاستروف سانيتير écologique, urbanistique, n'importe comment. هادو كان نورمالمون اراضي و اميناجو واحد ليسباس. هادو تاني دي فوس سيبتيك اراضي ويديروا فروند مير منا ويبنوا دلوت كوتي. يخلوا الطريق في سور مير الواطه تاع الواطه في سور مير ويبنوا دلوت كوتي دي فيلاج اندالو ولا غريك ولا ميديتيرانيان ولا مش عارف. هذا شو تبهديله. شوف هذا عراضي يا صاحبي. شو التورط تاع لي زيلو عراضي هادو يا صاحبي. سي مالورو يا صاحبي. ورانا رايحين. هاد شو نعطيكم انا تر اكزامبل. هذه كوت ويست اللي شفناها تاع وهران بلوس كيلكو الجي و كيلكو ريجيون. دونك كون جو دي اوران سي توت l'Algérie. Je me focalise pas en Oran parce que c'est ma ville. نعرفها bien comme il faut. هنايا تشوف هذا كوت است. هذه لا مونتان دي ليون. سي اون كاتاستروف هذه بناو. ils ont construit n'importe comment. خسروا قاعد الجهه. سي دوماج. كنا نلعبوا البالون نروحوا لا مونتان دي ليون
كانت غير الشجر كلش راح، الغابة تاع كناستر كلش راح، باه يبنو من جهة تليلات ولا من جهة سيق ولا مش عارف. انا شوف وين بناو ولا عادي. هادي سي تري دونجورو. هادي راه هادي راه كيسموه ياسمينة خضراء. راه دار خضراء ليكريفان تاعنا هذاك، راه دار موسول، لا فامي موسول، مسمي روحها ياسمينة خضراء. خواتاتها كانوا يقروا معايا، وعنده خو تاني واحد اخر الهواري كان اوفيسي في لافياسيون. لا علينا. هذا ياسمينة خضراء دارين فيديو يعطيه الصحة، قال بلي الي سي ريسكي هاد الجهة غادي يوقع دي غليسمون تيران اي تو، سي تري دونجورو. effectivement il a raison. وهذه على بالي بها ça fait longtemps. glissement même front de mer il y a des risques. même front de mer il y a des risques. ما مرات خاص مبنية في واد الروينة ولا كعاد ولا. وهذه سي لا فرانش ماريتيم، هذه استاني راشية هذه. donc il faut un bureau d'études à renforcer qui est des bureaux d'études italiens ولا يجيبوهم خاصهم الدراهم بصح une fois pour toutes يديروا حاجة مليحة. كان des bureaux d'études très spécialisés et des sociétés très spécialisées. وهذه ثاني حبسوا لينا هاد البنيان هذا يونا مار هذا ساي on n'a pas besoin de ces des buildings كيما هكا c'est moche. on n'est pas des bédouins تاع الصحراء ولا دبي ولا. حبسوا لينا هذا on n'a pas besoin. 5-6 étages pas plus. 5 c'est beaucoup. faut arrêter الزعاقة هذا. فوالا هادي قلت لك هادي مليحة. يخلو الطرق كيما هكا يديرو ان فرون مير بيان كوم يفو. اميناجمون تاعها يخلوها شريطة فريمون سوفاج. يشوفو كي يديرو سي با لا سيكوريزي كاع. موسول لا فامي موسول il avait raison. فوالا ان كا كونكري. ياسمينة خضراء ان كا كونكري. فوالا هذا لو بيدونفيل منا يا ان غليسمون تيران راني دايرها بالاصفر. هاش طاح غليسمون تيران بالقايد لي زونفيرون هذا طاح. سو كوتي لا يا لا مير. هذه ريفوار. هذا يفو سي اون اورجونس. يفو سو بونسي سور سو بروبليم. حبسوا علينا هاد البنيه كاع من هاد الجهه. vous avez détruit la forêt de Msila هذه de la forêt de Canastel هذه. faut tout arrêter. بون حبسوا علينا هذا الزعاقة هذه. وين نروحو دروك؟ هضرنا على لي كاتاستروف لا بيدونفيليزاسيون تاع لي بلاج تاوعنا. باه نوريكم. وهذاك سي ليريتاج تاع لي فرونسي وكاع. هذاك سي لا بلوبار دو نو كابانو كاع تاع خيطانو تاع لي بيي نوار وكاع. بون باه نوريكم تاني سي با لو فينومين هذا ça existait عند الاسبانيول كيما برشلونة. شو كي كانت برشلونة البحر تاعها كي كانت بهديلة. فوالا شو برشلونة كي كانت هذا طبايعها اسبانيول بيري وبيرا والسردينة والخبطات وهذا ما كان خسروا كلشي. ها شوف هذا كاع سي برشلونة. دروك ولات حاجة كبيرة. دونك on n'est pas rien que nous. Ils ont rasé, ils ont ramené des bureaux d'études spécialisés, des sociétés chebir spécialisées. سقموا كل شيء. Ils ont indemnisé les gens. وداروا حاجة مليحة. تروحوا برشلونة بلا ما نقولها لكم. شتو كي ردوها شوفوا كي كانت كي ولت. أنا نعطيكم دي زيكزامبل. فوالا ها كيما هكا. هادي ثقافة الإسبان كترية بزاف. اون فرونس تاني اون بارتي تاع البحر الرملة هذه دائما ينقوها بلي ماشين كل صباح بيان تريتي وهذا بيان اميناجي. يجيبو مام يعمروا الرملة هنايا. والبحر الرملة ها البيتون طريق بيتون و مام طون سي فرون مير. ان بو دو جارديناج. الناس فين تجمع ان بو بارتو لي تواليت بوبليك جارديناج. وهنا الطريق الطريق في سور مير. الواطا يشوفوا منا تاني ويتمشوا مش كيما تاوانا يبلعوا كلشي. ودوت كوتي دو لاغوت كاين لي كومبلكس توريستيك ولي فيلا ولي كابانو ولي. هذا هو الموديل ا جينيراليزي دون توت لالجيري. هذا هو الموديل ا جينيراليزي كاع في الجيري. هذا تاني شوف
البحر الناس وين تعوم لو فرون دو مير الطريق كي دون رue vue sur mer و دي زوتيل وكاع هادو يفو ايفيتي هاد لي زوتيل كيما هكا كبار بزاف سي با بون il vaut mieux des villages andalous ولا grecs ولا méditerranéens ولا des petits hôtels de 6 étages ولا هذا مكان هذيك grande plage ولا بومو بلاج ولا c'est à côté je pense je me rappelle plus هذه ثاني شوط سي موش دايرين لك الواطة هنايا ودي زاني يا صاحبي vous n'avez pas pensé هنا ديرو فرون مير والطريق هنايا وين يقاروا الواطة وين يفوتوا الواطة او ميم طون وفي سور مير وهنا يديروا وين يقاروا الواطة والطريق والواطة وين يفوتوا فرون مير طريق بيتون ودي لوت كوتي فيلاج توريستيك ودبروا يساركم هادو عمروها بالرملة سوا تجيبو من الرملة من البحر يا ان الجيريان دار اون ايتود بلي تنجم تجيب دي صافي 30 راهم فرونس انستالي شتا في لا تيلي تجيبو دي سيمي رومورك من الصحراء تعمرو هنايا نورمالمون سا كوت شار يبقى ميو تجيبو دي بومبو لو سابل من البحر وتجيبو هنايا عمروها هذا ما كان دي تكنيك كان دي بيرو دي سبيساليزي ما نقدرش نحكي لكم ها تاني هذه مليحة شوف لا بروموناد هذه شوف الرملة البحر لا روت هذه تاع اوتوموبيليست في سور مير منا كان لي بنغالو لي كومبلكس توريستيك لي زوتيل اي تو باراي فوالا الناس وين تعوم البحر لا بيتون هذه بيتون بروموناد سور الفرون مير ان بو جاردينال كراسات منا وكاين وما تعمروهمش لي كيوسك ويا بن عمي حبسوا لينا دوك لي كيوسك المقرط حبسوا لينا القليط لي كيوسك ومنا كاينين لي كومبلكس توريستيك وهنايا الطرقان هذا المكان هذا شفت واحد المره راني داير فيديو قالك نديرو كيما اسبانيا دي بيلدينغ هاودي يحبس علينا سي عبد القادر سي الهواري يحبس علينا on n'a pas besoin هذا ce qu'on appelle le tourisme de masse هذا le tourisme de masse il est très dangereux pour l'écologie c'est très dangereux هذا le tourisme de masse on n'a pas besoin de ces buildings هذه خليها عندك هالعقلية أنا على بالي شنو نهضر on n'a pas besoin de tourisme de masse en Algérie سبحان الله حنا نديرو هادي كومبلكس اندالو ولا غريك ولا ميديتيراني وما يديروش هادو لي بيلدينغ كاع دابا تديرو دي زوتيل تاع 5 6 ايطاج ايباربيي ان بو بارتو شابين ستيل نيو موريسك ولا تدير لي انا هذا اسبانيول ما مشي يديروهم يحبسوهم عرفوا بلي داروا اون فوت غراف سي كونتر ليكولوجي هادي يا صاحبي هذا سي دو بيدونفيل مودرن سميه بيدونفيل مودرن وي n'importe quoi هذه شابة شوف سي روبوزون فوالا كالكوز ايماب سي ميم لا في تريح سي بسيكولوجيك سي سوسيولوجيك سي ميم لاتر ما يريح دي بتي كومبلكس توريستيك خير دي غراند بيلدينغ سي فاتيغون صاحبي شوف دي بلاج دي بتيت بلاج هكا بروموناد فيها تواليت بوبليك فيها وين نجمع الناس ان بو دو جارديناج ومنها كان طريق في سور مير هذه بلا ما نحكيها لكم وكاين دي بيرو ديتود سبيسياليزي وكاين دي بيرو ديتود سبيسياليزي وكاين دي سوسيتي يعرفوا هاد الصوالح ها ان موديل ها وين لوطو تفوت في سور مير لا بروموناد سور فرون مير ها البحر الرملة ها البحر مانيفيك هذا اللي قلنا في البلاد سيتو اون دوموند ريان ها لو موديل فوالا وين لوطو تفوت واي فيان هنايا بيتون كلش اورغانيزي علامة في لا بروموناد سور فرون مير ها اللواطة في سور مير لي كومبلكس راهم منا في هالجهة سيتو هيا السلام عليكم جيسبر لو ميساج يوصل لي زوطو تفتحوا شوية توا انا مش عارف مبلعين ما يجوا ان اوروب ما يساف با كوبيي مش عارف ان غران بروبليم جو سي با سي سوسيولوجي سي النور افريكان لي كوم سا مش عارف هيا السلام عندي صحابي راني عارف فيهم صحابي عندكم هذا خلكم هذو صحابي راهم مسؤولين راني عارف فيهم
مظهرين عاير فيهم بالتليفون ما بغال لا غالب. أي السلام عليكم.